اجيو تشوفوا معايا كيفاش داز صوتي في التلفازه. اليوم ان شاء الله غادي نسجلوا واحد العمل تلفازي لشركة اريال، وغادي نبارطاجي معكم les étapes كاملين اللي تيدوز منها التسجيل حتى الميكساج، نختاروا ال musique المناسبة للعمل حتى غادي ديفيزا ان شاء الله في التلفازه. بقاو معنا. المهم هذا هو المايك باش غادي نسجلوا هذا العمل. فشحال من واحد كيسولني اينا مايك هذا، فهذا العملاق الالماني سينهايزر MKH 416، فميكرو واعر بزاف la voix off، تيسجل ال vocal واعر. فيلا دابا نمشيو للتسجيل. قدم لكم من طرف اريال، قدم لكم من طرف اريال، هذا البرنامج برعاية اريال. هذه هي la vidéo اللي غادي نخدموا عليها بعد ما اختارينا ال background music اللي غادي تجي مع العمل. فهذه هي ال background اللي غادي نخدموا عليها بعد الميكساج والتعديلات اللي درنا. النتيجة تقريبا النهائية غادي تكون بحال هكا. قدم لكم من طرف اريال. هذه ديال ال in وهذه ديال ال out. نسمعوا ال version الاخرى. هذا البرنامج برعاية اريال. فكل شخص خصو معلق صوتي بالعربية الفصحى ولا الدارجة المغربيه، فما عليكم غير تدخلوا لهذا ال lien هذا، غادي تلقاو مجموعة ديال الاعمال اللي خدمت سواء مع شركات وطنية هنا في المغرب ولا عالمية ولا ناس ولا جهات في الشرق الاوسط. فانا صوت الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي CNSS، المبادرة الوطنية للتنمية البشريه، كوكاكولا، اريال، فيري، ومجموعة من الجهات اللي تاقت فينا باش نكونوا صوت اعلامي الخدمات ديالها. فاش كتسنى تواصل معايا ولا دخل ال account ديالي وخليكم مع la vidéo. يقدم لكم هذا البرنامج من طرف اريال.